والسلام عليكم المشاهدين، بنياتي ووليداتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا نسارحه معاكم هاد النعيجات. والسلام عليكم بنياتي ووليداتي، الله يحفظكم والله يسهل عليكم باش ما تمنيتو. انا بغيت نشارك معاكم هاد العشية النعيجات. خويا ما مساليش، كيسرحهم هو ولا مرتو، ما كاينينش. ما نبغيوش يدخلوا عند هاد جيراننا. هاد النعاج راه ماشي ديالنا، ديال جيراننا. وانا ما نبغيهمش يوصلوا عندهم. النعجات تاع خويا كي شفتوا راه محنوني. ها هي غادا تدخل ليا من السر. هو بنياتي وليداتي الله يحفظك، دخلي خرجي سي يلا. هانشوف سبحان الله كي يلا سير سير. ويلي النعجات الاخرين فين؟ ياك ما تشاركوا لي معاها. سي واش غنقول لكم المشاهدين، بنياتي وليداتي، اش غنقول؟ الحمد لله وصافي، هادشي اللي كاين. الحمد لله والشكر لله، بغى ليا الله هكا وصافي. انا راه الشوكو كنعفط عليه هنا، والدجاج كاين ونعفط عليه وما عنديش مشكل. فرج الوالد، ما نكذبش عليكم، راه اليوم نيت قلبي مزموت عليا قسما بالله. المشاهدين اللي باغا انفش قلبي نبكي. ايوا تجي تبقاي تبكي تولي شفايه وتولي خليها على الله وصافي. الحمد لله فرج الوالدين، ما ضرنا حتى حاجة، هادشي اللي كاين. خارجه داويه بوحدي، بغيت نفش قلبي وصافي. مع كيحلبوا وقال مرتو سيري شوفي ليا. الله يرحم والديك. هاد الحولي هذا هو ديالو، صافي ديالو هذا ديالو. وفين هي النعجه ديالك لي هنا؟ لا ديالي، ها هي ديالي كاينه صافي. الله يرحم والديك. وهما ما مسالينش كيحلبوا دابا وبقيت وهذاك الشيء اللي كاين. الله يحفظك اوليدي، الله يسهل عليك. ماشي عيب بنادم، الخير راه كاين، ولكن بنادم ينتبه البهيمة ديالو صافي. لا الجوره زوينة الحمد لله. ايوا الحمد لله الحمد لله. الله يحفظك ويخلي لك وليداتك. خاصني نردهم من هاد الجيه. يلا سيروا. ايوا قلت لكم اش غنقول لك. ايوا مني كيتحيد الراس الكبير وما يبقى رايق في الدار، تولي تشوفيها من اتساع بحال البرانيه. نكذب عليكم المشاهدين، راه كلكم عندكم العائلات، كلكم عندكم الخوت، كلكم عندكم الخواتات، وكلكم عندكم الوالدين، وكاين اللي ما بقاوش عنده الوالدين. ولكن الحمد لله مني الراس كبير ما كاينش، راه ما كاينه حتى وحده. قلبي دارني وكيعقرني بزاف. المشاهدين بنياتي وليداتي، الله يحفظكم والله يسهل عليكم. والله يعطينا ويعطيكم اللي فيها الخير وباش ما تمنيتو. انا كنقول الله يرحم القبر وما خلى. الحمد لله الحمد لله. الخير مع الخواره حد الدنيا، ولكن شوية خاطري كيعقرني، ما نكذبش عليكم. ايوا رزق الله، رزق الله. الحاجة تشوفيها بعينيك كتولي بحال البرانيه. الحمد لله والشكر لله. المشاهدين بنياتي وليداتي، الله يحفظكم والله يسهل عليكم باش ما تمنيتو. ها؟ ولقيتهم داخلين عند عمر. ما قال لي حتى حاجة، شكركم كاع، شكر سعيد وكلشي. قال لك الجوره زوينة الله عمرها دار، كيراد ليا تا هو البال البهيم. ايوا قلت لها عمر الخير موجود. قال لي ايه، بنادم ينتبه للبهيمه ديالو يعرفها فين وفين. ايوا الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. بنياتي وليداتي راك شد عليا، حيدي الكاميرا طلعت. ايوا بنياتي وليداتي هذا هما بقاو يحلبوا كما سمعتوني. راه قلت للسيد قال لي تا هو لقيتهم داخل عنده، تا هو قال لي يلا راه جوره الله عمرها دار. قلت له وليدي راه الخير موجود، لا فرطو فيك انت عندك الخير موجود، تا هما راه عندهم الخير موجود. مشيتي قال لي لا ماشي مشكل، الجوره زوينة. انا كيرد ليا قال لي البال الله عمرها دار سعيد. ايوا الحمد لله، هما خير موجود، هو على حد الشوف راهم قربي عندهم. ايوا بنياتي كيما قلت لكم الله اللي عالم بيه وصافي. تجي عندو يقول لك بنتي جيتي ولا بقيتي ولا هذا. الحمد لله، الله يشافينا ويشافي ويشافي من هو مريض. رجا في الله، رجا في الله، رجا في الله. كنا حاطين عليه الراس يسول عليك ويخزن لك الحاجة ويقول بنتي جات وبنتي تعطلت ما جاتش، وتانا اللي تجيني في بلاصة الوالد ما كايناش. ايوا الحمد لله بنياتي وليداتي، رجا في الله، رجا في الله، رجا في الله، رجا في سيدي ربي الكريم، رجا في سيدي ربي. هما عزاز الله عز منهم. دابا ما مسوق لك كاع جيتي ولا ما جيتي، وكنتي ولا ما كنتي، وكلتي ولا ما كلتيش، اشنو كاين؟ صافي حدو عيط عايشه، عايشه فيني؟ واش عايشه بنتي هذه اللي مقابلاني؟ قولي هي با انا اللي مقابلاك، هي انا. ايوا صافي طيح يدعيو حتى ديك الدعوة ما تلا تخرجها بزز. ايوا الحمد لله، الخير مع الوالدين، مفتاح الخير مع الوالدين. ضيق عليك وقولي يا ربي رضات الوالدين. تزيري باي حاجة قولي يا ربي رضات الوالدين. ايوا الخير مع الوالدين ما عندنا ما نديرو، ولكن لا تقدر الرزق ما هو عزيز والله عز منا. ما عندي على ما نفش قلبي لا سوى سيد ربي. صافي المشاهدين، وراه هانتوما كتشوفوا راه ما درقناش ما خزناش الحمد لله. اليوم ضاله ليا بحال شي عقده في قلبي. ايوا رجا في الله، رجا في سيدي ربي الكريم، رجا في سيدي ربي. انا متلفه فيه كل شيء، ناسيه فيه كل شيء. كانوا خوتي مني داروا وليداتهم والله يعاونهم والله يرضي عليهم جميعا. المهم كنقول المهم راه الحمد لله، راه تا هو التريكه زينة والتريكه حلوة، راه مع عيالاتهم الله يعاونهم ومع وليداتهم الله يصلحهم ليهم والله يعطيهم صحيحتهم والله يعطيهم شي رزقهم وجميع المسلمين باش يكونوا معنا. ايوا. بعيد على ذاك الحيط الصحيح اللي ما يريبش، اللي ما يريبش، ولكن رجا في الله، رجا في سيدي ربي الكريم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ربي ورضات الوالدين. هادشي ما كاين، كاين ربي ورضات الوالدين، ما عندك ما دير. انا خارجه لهاد البلاصة، ابانوا ليا النعاج، خفتهم يهربوا وداكشي، مشاو دخلوا عند هذاك جارنا. وباح شوية المعجات شوية. ايوا رجا في الله، قطع يدير الله.